غاليين هاد الديور. تباعوا غاليين وما ما عمرهمش بزاف. النسبة قليله اللي ساكنين. شي وحده راه كانوا مخربين، ما كيجيلهمش كاع. مثل هادي راه مصلوحين هاد. خاص بالسكينة. واحد البير هو هنايا دزنا فيه ديك النهار. لكن هادو كنظن يقدروا يعمروا هادو. هما كيصلحوا فيه. الا كانوا سياحيين وهادو يعمروا. شوف على البحر. بيرامار ولا سميتو. والاخرين بنين حداهم هنا هما مخربين. عجب اخي ديالي الله يسهل عجب. هما زوينين الصراحة. هادو جدادين هادو. فهمت مالهم. هادو عاد تبناو، هادو عاد كيبنيو. الإقامات هادو. قليل به هذا. أصيلة بيش. كيبنيو وكيبيعوا والناس اللي كيشريو ما كيعمروش. الأغلبية الواقعيين. هذا هو المشكل، كيشريها بنادم ما محتاجش ليها. كيشريها وما كيصدق، ما كيجيلاش. ملهي في شي حاجة أخرى. لا عنده كتجبر الديور بزاف شي حاجة. سكون مدينة يدير فيها صافي كيهملو هادشي هذا، كتهمش هاد.